درسنا اليوم أيها الأصدقاء هو تحديد عدة ملفات إكسل ونسخها إلى المجلد MDR. إنه تكميل للدرس يوم أمس. السطر البرمجي الجديد هو هنا، عندما نحدد خاصية أن هذه نافذة البحث أعطيها إمكانية تحديد عدة ملفات. كانت في السابق false، اليوم كتبناها true. نحن لدينا المجلد ج يحتوي على 7 ملفات إكسل. لا يوجد لدينا مجلد MDR. نلاحظ الآن عندما يتم التنفيذ يقول لنا عملية نافذة البحث أين هي الملفات. نستطيع أن نحدد الكل. في هذه الأوكي يتم تنفيذ الأسطر البرمجية التالية، ويتم إحداث مجلد اسمه MDR، ويتم نسخ هذه ال7 ملفات إلى هذا المجلد. تم الآن إحداث المجلد MDR الذي يحتوي على ملفات الإكسل التي تم تحديدها منذ قليل. فإذا الآن حصلنا على نسخة من هذه الملفات. البرمجية هي نفسها في الدرس الماضي، متغير، ونعطي أمر ليأخذ نافذة المتغير، نعطي أمر ليأخذ المسار، نعطي أمر لتحديد عدة ملفات إكسل، نعطي أمر لإظهار النافذة. أما الإف تقول إذا تم تحديد ملف، فإذا تقوم عملية حلقة تقول أنا أبدأ من 1 إلى آخر خلية أو آخر خانة تم تحديدها على عدد التحديدات، ومن ثم تعطي أمر إظهار أو مجلد جديد وتحديد مسار هذا المجلد، ويعطي شرط إذا كان المجلد غير موجود يتم إنشاء المجلد. السطر الذي ينسخ القديم ويضعه في المجلد الجديد هو هذا الذي يقول copy to file، الذي كان موجود في تحديد نافذة البحث الذي تم الحصول عليه عن طريق الفور. يتم عملية file to copy archive fold page إلى المسار بنفس الأسماء. هذه هي البرمجة التي تم من خلالها أخذ الملفات من جيم ووضعها في MDR. نشكر متابعتكم. أرجو أن يكون الدرس مفيد، فيه معلومات جدا مفيدة وتكون مهمة لتصميم برامجنا. نرجو أن نلتقي غدا إن شاء الله.